السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا جماعة، هذه la nouvelle, c'est autre chose كاع. شتو l'image, vous avez vu l'image نتاع هذيك المرأة اللي كانت نتاع الرمشي، اللي قالت لكم باللي ولدي طلق طردني وخوتي سمحوا فيا. يا جماعة، je viens d'avoir les informations exactes de sources officielles. المرأة هذيك الله يغفر لها، الله يغفر لها، الله يغفر لها والله يهديها. هذيك المرأة راها مصيبة كبيرة، مصيبة، مصيبة كبيرة. J'ai contacté الناس، عيطوا لي وفهموني الامر نتاعها كيفاش. هذيك مرأة une fois راها مشات لعين يوسف، plutôt للفحول. فحول c'est la commune تاع عين يوسف. مشات، كانت une famille متهليه فيها، كانوا يمدوا لها الدراهم باش تقول لهم راه فيا ال cancer وراه فيا هادي وراني ندير chimio، ويعطيو لها الدراهم والناس لايموا لها دراهم. هذيك المرأة خونت لهم البنت، خونت لهم البنت وطلعت بها الوهران لشطيبو. يحوسوا يحوسوا يحوسوا، يقبضوا البنت. Les informations منا صابوا البنت في شطيبو، قبضوها عندها في واحد القربي. البنت، المرأة هذه اللي راه تقول لكم ولدي ومنا، كانت هي وولدها، وهذا ولدها il n'est pas reconnu. عندها باه بصح لا زواج لا، bon bref، كبر يتيم. Bon، المرأة هذه حكموا عليها ب 11 ans de prison، 11 عام تاع السجن، وولدها 5 سنين تاع السجن اللي كان معاه. باش يكون على بالكم، باش ما تغلطوش. حتى انا كنت غلط، انا غلط، سبحان الله. ام تبكي، c'est tout à fait normal. الحنانه نقولوا شوف، c'est tout à fait normal. N'importe laquelle امراه تجي تبقى تبكي هكا تامن، بصح عاود من بعد après enquête. هاد القصيده نتاع هاد المراه هذه، هاد المراه راه مشات للنعامه، طردقت عباد الله، طردقت الناس بزاف في النعامه، راها طردقت الناس في عين يوسف، راها حصولي به. هذا ولدها دروك مسكين راه خايف، ما راش قاد يهضر. وهاد الهضره اللي كان نقولها لكم de source officielle، ماشي هذا الكلام من عند العائله نتاع اللي خونت لهم البنت، ماشي وحدين اللي راهم يكذبوا ولا. واللي يبغي les informations نمدوا له الاسومه ويهضر معاهم ويتكلم معاهم، ماشي مشكل. هاد المراه ولدها دروك راه خايف. هاد الناس اللي خونت لهم الدراهم وتقول لهم انا راني فيا ال cancer وانا طرطق عباد الله، تدخل تطلب وعاود من بعد الا صار شي حاجه تطمها وتعطيها. راها مطرطقه عباد الله بزاف. دروك الامر l'enquête راها عند la police تاع الرمشي، هما راه على بالهم بالامر دروك واسم راه صاري. بصح هذا الكلام هذا c'est de source officielle، ماشي parce que السيد كي كتب لي في commentaire يا ولدي راك غالطه كيفاش، عيطت له ونعرفه، عيطت له قلت له كيفاش، هو هضر معايا دروك في الميسنجر وفهمني، والمراه اللي اختها اللي خونوها فهمتني واقتنعت بالكلام نتاعهم de A plus B. ما فيهاش شك، ما فيهاش شك. هذا ما يقدروش يتهموا مراه هكا، يتهموا مراه راها في الغبينه déjà، راك الحاله اللي راها فيها، ويزيدوا يتهموها، c'est pas possible, c'est incroyable. ما يقدرش واحد يتهم انسان في هذه الحاله هذه. باش يكون على بالكم وما تغلطوش. احنا غلطنا، احنا ماشي غلطنا، احنا في سبيل الله، احنا شفتنا صراحة الواحد يهضر الحق. انا والله اقسم بالله العلي العظيم كنت باغي نجيبها عندي للدار باش زعما tellement شفتني. بصح دروك كي عرفنا الحقيقة رحنا نقولوها لكم، وبالك تا نشوف. امين اخو المساكين تانيك باش يسمع هذا الفيديو ويدير حاجة في راسه. حتى هو مسكين بالك راه غلط، هو جاي تانيك في سبيل الله للخير. هذا هو. en tout cas هذا الكلام اللي راني نقولها لكم c'est des sources officielles. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.